بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم. اليوم جبت لكم جوج الوصفات طبيعية والمكونات ديالهم كاينين في المطبخ، يعني أسهل ما يكون، والأهم أن المفعول ديالهم كيكون قوي بإذن الله. كيكون قوي بالنسبة للسعال ولا الحلق ديالنا، يعني ملي نحسو به مجروح وكيألمنا، ولا الصدر ديالنا حتى هو كنحسو به الا بغينا نقولوا يألمنا ومجروح يعني بفعل اننا شربنا الماء البارد ولا كلينا لي كلاص، ولا كنكونوا في يعني في مكان ساخن، يعني دخلنا من برا كيكون الصهد، يعني الحراره على برا ديال الشمس، وكنكونوا دخلنا لواحد البلاصه اللي فيها المكيف وكنضروا الصدر ديالنا وكيبقى عندنا السعال ولا داكشي الحلق ديالنا مجروح. الوصفه الاولى ان شاء الله غادي نديرها بالبصله الحمراء. هكذا غادي نجيب واحد النص بصله ولا غادي نحكها بحال هكا، يعني نعصرها غير في هاد الحكاكه، وكنصفيها هكا في الصفايه. غرضي غير معلقه وحده، معلقه كبيره ديال الماء ديال البصل، لان البصل ما خصناش نديروه ونخليوه مده عاوده كي نوليو نشربوه، يعني الكميه اللي غادي نديروها في ضربتها نشربوها، يعني ما نخليوش، لان البصل كيتاكسد. البصل راه مضاد حيوي يعني رائع سبحان الله، وكيصلح بزاف ديال الامراض، ولكن بالنسبه للكحه مزيان، يعني للسعال مزيان. وكنجيب معلقه ديال العسل الحره، يعني العسل الحر، وكنزيد معاه معلقه ديال العصير ديال البصل، هكا معلقه كبيره بصل عصير بصل ومعلقه كبيره عسل حر، وكنخلطهم مزيان مزيان وكنشربوهم جوج مرات حتى ثلاثه المرات في النهار ملي كيكون داك السعال قوي ومجهد. اما الا ما كانش قوي، مره واحده كافيه في النهار وصافي، يعني مره واحده وصافي، غادي ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي ترتاحوا عليها. والاهم الا كنتو باغيين ديروها بالليل، يعني بالليل ملي تكونوا باغيين تنعسوا، ولا في النهار، المهم اللي ما يقدش على انه خدام ولا شي حاجه يديرها بالليل احسن. الوصفه الثانيه، وهاد الوصفه دائما كنديرها لاننا عندي معتمده مع ولادي، هاد الوصفه هذه رائعه. كتكون من العصير يعني ديال الحامض ديال السيترون الليم، وواحد المعلقه قرفه صغيره، وزيت الزيتون والعسل الحر. هنايا درت معلقه حتى الجوج معالق ديال العصير ديال السيترون، يعني الحامض الليم، وكندير معاه معلقه كبيره ديال العسل، ومعلقه صغيره مع مراش ديال القرفه، وواحد المعلقه كبيره ديال زيت الزيتون، وكنحركهم مزيان مزيان. وهذه كتحطوا الا درتو كميه كبيره ما عليهاش، هذه تقعد لكم ليله نهار، يعني ماشي مشكل، وكتحطوها وكتبقاو كل ما كتحسوا داك السعال ولا ديك الكحه كتمشيو ديروا معلقه وكتشربوها، كترطب الصدر وكترطب الحلق. وكما قلت لكم هذه الوصفه هذه من وصفات امي الله يرحمها، وكان نستعملها انا يوم معتمده عندي عند ولادي في فصل الشتاء، دائما كتكون موجوده عندي. هاد جوج وصفات راهم طبيعيين وساهلين، لان السعال في هاد فصل الصيف كيكتر بفعل اننا كنشربوا البارد وكنتعرضوا للمكيف بزاف، وخصوصا الاطفال ديالنا. هاد الوصفات طبيعيين ما غاديش يضروهم. نطلب من الله تكونوا استفدتوا معايا في هاد جوج وصفات، واستودعكم الله، والسلام عليكم.